قضية الخمس عجيبة غريبة. الواحد يكد ويتعب طول السنة وبنهايتها يشيل 20% من فلوسه وينطيها خمس، لا 5 ولا 10، 20%. أكو عاقل يحب ينطي هالقد من فلوسه وفوقها ما يسأل المرجع وين تروح فلوسي، يدفعها ويطلع فرحان. شنو الموضوع؟ مو حتى القرآن يقول عن طبيعة البشر وتحبون المال حباً جما. ليش هاي الناس مختلفة؟ وشلون تفكر؟ أكو واحد يفهمنا؟ احنا نفهمك الموضوع ومن نريد منك خمس اليوم، كافي علينا خمس الساعة وكم دقيقة فوقها حتى نعرف شنو هي قصة الخمس. من أكثر الأمور اللي اشتغل عليها الاستهزاء الإعلامي هي الخمس. كل حملات التهريج مالت قرآن الشيعة المحرف وأهل المتعة وعبادة القبور واسم عبد علي شرك بالله، هذه كلها بكوم وفلوسكم ياخذوها المعممين كوم ثاني. وضرب هالوتر شي طبيعي، الفلوس اختبار النفوس وأسرع طريقة حتى تستفز الإنسان لما تحسسه بأنه مخدوع بالحلال والحرام وصاير مصرف جيب الغيرة. القضية محسومة سلفاً، وهذا الفيديو ما راح يغير الخريطة. اللي يخمسون ما يهتمون بالتهريج، واللي يهتمون بالتهريج ما يخمسون. لكن اجتنا طلبات من جمهورنا العزيز تريد الموضوع على شكل قصة، وما كان أمامنا غير الاستجابة. بس نطلب منكم التركيز بالمعلومات، وإذا عندك سؤال تأكد قبل ما تطرحه بأنه غير مذكور بالفيديو، مو مثل قصة التقليد نجاوب على السؤال حرفياً وبالتفصيل وننزل للتعليقات نشوف الطيب كاتبه ويريد جواب. أعطنا بعض الوقت وخذ بعض المعرفة. هاي المحطة راح نعبرها ب5 دقائق، بس خلي بالك يم المضمون. خلصت معركة بدر والنبي استوى يريد يرتاح، صار خلاف بين المسلمين شلون يوزعون غنائم الحرب. وصل الموضوع للنبي فنزلت الآية: واعلموا أن ما غنمتم من شيء فإن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله. والآية واضحة، اللي حصلتوه يصير 5 حصص، 4 لكم وواحدة تنطوها للنبي وهو يصرفها بالطريقة اللي يشوفها مناسبة. وهنا هم انقسموا المسلمين قسمين. بقية المذاهب قالوا الخمس بغنيمة الحرب فقط لأن الآية نزلت بوقت الحرب. وأما مدرسة أهل البيت فقالت الغنيمة تعني كل ما يكسب الإنسان بالحرب وغيرها. أولاً، معنى الغنيمة باللغة كل ما تحصل عليه من الفوائد والأرباح، وتشمل حتى الفائدة المعنوية. بالدعاء نقول اللهم إني أسألك الغنيمة من كل بر. وكتب اللغة موجودة، راجع مادة غنيمة بالمفردات للراغب الأصفهاني أو لسان العرب لابن منظور أو القاموس المحيط للفيروز آبادي، وتأكد بنفسك. ثانيا، يجيك سؤال: إذا الخمس حكم عام لكل غنيمة، ليش الآية نزلت بحالة الحرب تحديداً؟ الجواب: القرآن الكريم عنده أسلوب خاص بتشريع الأحكام، فمرات تصير حالة معينة بالمجتمع والناس تنتظر من النبي حكم هاي الحالة، لكن تنزل الآية بشكل أعم وأشمل حتى تكون قانون عام لبقية الحالات. فمثلا يوم من الأيام كان النبي وأصحابه بأرض ترابية وصار وقت الصلاة وماكو مي، فنزلت الآية: فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا. وهنا ركز بتجدوا وصعيدا. كل المسلمين يقولون تجدوا أعم من حالة فقدان الماء اللي نزلت بيها الآية، فتشمل فقدان الماء وعدم استعماله بسبب المرض وتوفيره للشرب إذا ماكو غيره. وكلمة صعيد أيضاً إجت أعم من حالة التراب اللي نزلت بيها الآية، لأن الصعيد هو كل وجه الأرض من التراب والرمل والحجر. ولو كانت تقصد التخصيص لقالت فتيمموا ترابا. نفس الشيء بالنسبة للغنيمة. صحيح الآية نزلت بوقت الحرب، بس صياغة الحكم تشمل كل الحالات، ولذلك قالت من شيء بشكل عام. ولو كانت تريد التخصيص لقالت ما غنمتم في حرب. أساتذة الحوزة يسمون هذا الأسلوب في أصول الفقه المورد لا يخصص الوارد. يعني لو أحمد سوى حادث سيارة بشارع معين لأن سرعته كانت 160 وصدر قرار بمنع السير أكثر من 120 بهذا الشارع، أكيد القرار يشمل بقية السيارات ويشمل الدراجات النارية، مو بس أحمد اللي بسببه صدر القرار. ثالثاً، التركيز على نسبة 20%.
صار بعبع لتخويف الناس. يعني إذا دخلك السنوي 10 ملايين دينار يخلوك تتصور بأنك أنت لازم تدفع 2 مليون مباشرة، وهذا مو صحيح. لو فرضنا رأس السنة الخمسية مالتك يوم 11 ذي القعدة، يوم ولادة الإمام الرضا عليه السلام، منا نفس اليوم بالسنة الجاية، تقدر تصرف فلوسك على أقل من مهلك: إيجار، سيارة، دراسة، سفرة ترفيهية، ملابس، هدايا، عندك عامل بمحل، تتصدق على فقير، تدفع ضريبة للدولة، وغيرها وغيرها وغيرها، كلها بالعافية عليك وما بيها خمس إلى يوم 10 ذي القعدة. وتحسب حسابك ثاني يوم تدور السنة وتنطي الحق الشرعي. شقد باقي بجيبك؟ نفترض 200,000، تخمسها؟ لا، انتظر. مطلوب دين؟ تقول إيه مديون 50,000، مستثنيها. بالنتيجة من 10 ملايين صفت عندك 150,000، خمسها 30,000. يا سبحان الله، يعرف عبده يمي الفلوس يصعب القضية. وهكذا بدأت الآية بعبارة واعلموا للتأكيد، وختمها بإن كنتم آمنتم بالله. يعني التطبيق يحتاج إيمان، مو لقلقة لسان. خلاصة هاي المحطة: الخمس في كل ما يربح الإنسان، ويشمل المتبقي عندك من مصرف السنة فقط. ولكن لأن الخمس كان يشكل عصب اقتصادي مهم لأهل البيت كقيادة دينية، لازم تتحرك وتساعد الفقراء وتنفذ مشاريعها. تمت محاربته ومحاربة الملتزمين به، بحيث نشوف هارون العباسي اللي كان يخاطب الغيمة ويقول لها: أينما تمطرين يأتيني خراجك. مع ذلك مخلي عينه على خمس الأئمة. فعن الإمام الكاظم عليه السلام قال لي هارون: أتقولون أن الخمس لكم؟ قال: نعم. قال: إنه لكثير. قال: قلت: إن الذي أعطانا علم أنه لنا غير كثير. وهكذا اشتغلت السلطات على تجريد أهل البيت من هذا الحق، إلى أن ماتت هاي الفريضة عند عموم المسلمين، رغم وجود الآية ورغم كثرة الروايات الصريحة أنه الخمس أعم من حالة الحرب، مثل رواية وفد عبد القيس بصحيح البخاري، ورواية الجرة في دير الكوفة بسنن البيهقي. لكن بقت فئة وحيدة ملتزمة بأداء هذا الحق القرآني رغم هذا التشكيك والتهريج.